ديال الكاوتشو ما لقيتهاش، ما عند شكون اللي داها ليا. لا ما ديرهاش حبيبتي المكياج. يا فين هو المكياج؟ فين تتشوفي المكياج؟ واش يعني ما تتبغوش ترضاو بالواقع؟ لا حول ولا. غادي نبداو نديرو الماسك حيت شعري اكستنشن ماشي شعري. يلا باش ما يبقاش فيكم الحال صافي. اوكي ندير غير بالصباع. الشيته ديالي قلبت عليها ولا بقيت نقلب عليها. ما غاديش ندير لكم اليوم ما غندير لكمش اليوم هذاك الشيء اللي تشوفوا غوز راه ماشي مكياج حناكي. هذاك لو بينك ماجيك ناتورال. ديروا الماسكات ديالي تقدروا ديروهم حتى لتحت العينين. تنقي تحت العينين مزيان. وبيان سور طلبيات ديالكم على 07 66 86 85 و 21. طلبيات ديالكم على هذا الرقم واتساب تتصيفطوا السميه وكنيه ولا دغيس تقولوا شنو بغيتوا. لا كام الكبيره ديال 800 ولا الصغيره ديال 600 ولا سيروم ولا ديماكيون ولا لي غوماج. نتوما تختاروا شنو بغيتوا ولا لا كام رويال. بون بقاو معايا انا كلشي غادي نديرو بوقت شعري. هذيك الشويته ديال الكاوتشو ديالي ما عرفت فين هي تلفات ليا. بون غادي نخلعكم واحد شويه سي با غراف. ياك نو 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 6 85 21 07 66 86 85 21. ولكن ما تعيطوش حيت ما تنجاوبش في لي زابيل. صيفطوا لي ميساج في الواتساب. عافاكم البنات وقولوا شنو بغيتو انا غادي نجاوبكم بالنوبه. و يعني الدفع عند الاستلام ما تتخلصوش في الاول حتى توصلكم الطلبيه ديالكم عاد تتخلصوا. ولكن هادشي بالنسبه للناس ديال المغرب. الناس ديال الخارج تيخلصوا افون عاد تنصيفط لهم حيت ما عنديش اتفاقيه مع دي اش ال. بون تنخلع ولكن ما عندي ما ندير اكزاكتومون 07 66 86 87 21. ميرسي. هادو الطلبيات ديال الماسكات تيخرجوا 4 ب4 ما تيخرجش كل واحد بوحديه. داكوغ تيخرجوا 4 ب4. بون هاد الماسك هذا لا شيليق. هاد الماسك ديال بودره اللولو ومخاط الحلزون. مخاط الحلزون نتوما ديغنيغمون شفتوا ان بزاف ديال لي الشركات الكبار العالميه ولاو تيستعملوا الحلزون ومخاط الحلزون في لي برودوي ديالهم. علاش؟ حيت مخاط الحلزون يعني داك لا باب ديسكارغو يعني تحيد البشره الميته ديال لو فيزاج. تتخلي لك لو فيزاج ديالك هذيك يعني داك القشره الاولى اللي كاينه اللي مسخه اللي فيها بزاف ديال الشوائب بدات تتحيد كومبليتمون. بودره اللولو لاش تطليق؟ بودره اللولو تطليق لتوحيد لون البشره وبياض البشره. بياض البشره سافي با دير انك الا كنتي سمراء غتولي بيضاء. نو سي جوست كو انك الا كنتي سمراء اللون ديالك غادي يتنقى. الا كنتي بيضاء اوسي اللون ديالك غادي يتنقى. يعني لا كولور ديال وجهك غادي تنقى. تفهمنا؟ لو ماسك ما تنديروش غير يعني لوجهنا تنديرو الوجه ونهبطوا العنق اوسي. بون انا جي با بوزوان باش ندير العنق مي غادي نوريكم كمسا باش نتوما ديروا العنق ديالكم حيت خاص كيف ما الوجه تيتنقى العنق اوسي خص يكون لا ميم كولور. ماشي وجهك فلون وعنقك فلون.
نو، ما تنديروش الوجه في لون والعنق في لون. يعني ملي تنبقاو داينها في وجهنا وتنساو عنقنا تيولي اون ديفيرونس باينه، سورتو في لو بروفيل هنايا في هاد الجهه. ملي تنشوفوا هاد الجهه تيبان الوجه في لون. نو، ما خصش يكون هاد الشيء، فهمنا؟ الأثمنة شويه غاليه. بون لي ماسك صغار 4 ب 600 درهم، داخل فيهم ثمن التوصيل اللي هو 60 درهم 59 درهم. يعني تيتقام عليك الماسك ب 120 درهم تقريبا. اوكي، ديري الحساب وشوفي. ماسك ب 120 درهم، يعني ما نظنش انه غالي على المفعول اللي تيعطينا، جو بونس با انه غالي. وهادو ديال 800، هادو ديال 800 راهم يعني تقريبا كل ماسك ب 200 درهم، ولكن ديال ثمن التوصيل. اوكي، وفي الماسك هذا الكبير 450 غرام، تقريبا نص كيلو ديال الماسك. تستعمليه لوجهك، ليديك، لو كور ديالك، بزاف ديال بون انا غادي نغسل يدي وغادي نبقى تنهضر معكم واحد شويه على ما ينشف الماسك، وغادي نغسلو قدامكم وغادي تشوفوا المفعول بلا فلتر بلا والو. نتوما عارفين ان الانستغرام ما فيهش لو فلتر، وما كاينش. كانوا تيقولوا لي شحال هادي راه تديري الفلتر تديري الفلتر. انا كلشي غادي نديرو على عينيكم، غادي تشوفوا كلشي على عينيكم، فهمنا؟ الناس اللي عندهم داك العقده ديال تتباني زوينه غير بالفلتر وتتباني، لا حبيبهم، اللي قلبو زوين راه زوين. الجمال راه ماشي جمال الوجه، والجمال ماشي في المكياج، والجمال ماشي في عمليه التجميل. الجمال هنا، الجمال الداخل. الا كان الداخل ديالك زوين راه ساغفلي، راه وجهك غيبان زوين. الا كان الداخل كحل وخايب وقبيحه ومسمومه وفيك الغل وما تتبغيش الخير للناس، راه واخا ديري عمليه الدنيا والدين وديري ميكاب ديال الدنيا والدين ما غاديش تباني زوينه، حيت الداخل ديالك كحل. فوالا، اول شيء الا بغيتو تخدموا على الجمال ديالكم، خدموا على جمال الروح ديالكم، خدموا على جمال النفسيه ديالكم، بغيو الخير لكل شيء. تحقدوش، ما تقلبوش على ما تقلبوش على انكم تضربوا شي حد في ظهره، ما تقربوش انكم تحفروا لشي حد. الا دار لكم شي حد شي حاجه قولوا ربي يخلصوا، الله ياخذ فيه الحق، وربي غياخذ لكم حقكم طال الزمان ولا قصار. دونك مشت ما بين بهاد الحاله، مي سي با غراف. بيجاما خديتها من واحد ماغازان كاين في انا نوريكم فين نعت لكم، بقاو معايا باش نيت يبس ليا الماسك شويه. الوغ شفتو الزنقه ديال ماكدونالد اللي كاينه في المعارف، عرفتو ماكدو اللي كاين في المعارف، تدخلوا مع داك الزنقه تزيدوا واحد شويه غادي تلقاو واحد مول البيجامات الاول لا مول البيجامات الثاني في نفس الشارع، في نفس على اليمين داك لو تروطوار ديال ماكدو. مول البيجامات الاول لا مول البيجامات الثاني. خديت من عندهم هادي، خديتها ب 200 درهم 200 درهم، ما غالياش لا غلا على مسكين، وسخونه وغليظه ورطيبه وكونفورطابل وكل شيء. اش هاد الماسك؟ هذا الماسك ديالي ديال اللبن. الناس اللي عاد دخلوا دابا الماسك منتوجات ديالي دي برودوي ناتوريل اللي الحمد لله اللي انا غادي نحط لكم لي ميساج اللي تيوصلوني من عند المتابعات ديالي. ما تنبغيش يعني كل ساعه نبقى نحط داكشي اللي جربات لي ماسك ديالي. الحمد لله الحمد لله نقول لك شفت تغيير كبير في البشره ديالي في الاسبوع الاول. ان وجهك تنقى، وجهك صفى، وجهك ولا فيه لون موحد. انا هادشي ماشي انا اللي تنقولو، الناس اللي مجربين لي ماسك تيقولوه، واللي جربات تقول لصاحبتها وصاحبتها تقول لصاحبتها وهكذا. دواليك دو بوش او غاي. سي بور سا الماسكات ديالي تشهروا على ود ان المفعول ديالهم زوين، يعني كاليتي بري. داكوغ
ما كاينش ماسك ديال الشبه. علاش اختي بغيتي الماسك ديال الشبه وبغيتي وجهك يتكمش؟ ما فهمتش. لا حبيبه ديالي ما كاينش ماسك ديال الشبه. واش من نيتك؟ لو سيروم انتي اج هو هذا، سي بون. سيروم ريتوال باي نايت باي سلطانه، لو سيروم انتي اج. الوغ انا اون فوا غادي نحيد هاد الماسك، غادي نغسل وجهي وغادي ندير ديريكتومون لي سيروم. مي تاخدو هاد تديروا هاد لا كومبينيزون اونتر لي ماسك ولو سيروم، سا فيدير تديروا لوجهكم واحد التغيير ديال 360 درجه. وي من نيتي. واخا اختي شكون اللي قال لك راه الشبه زوينه للوجه؟ شكون اللي قالها لك؟ المريضات نفسيا برا. فاتي من لالي ما غاديش نجاوب، نو كمات. الا خاص الماسك ديال الشبه. بغيتي ماسك الشبه وحبيبه، ماسك ديال الشبه ماشي لوجه. من نيتك راه ما تنديروش الشبه لوجه، ناويني ما عمر الشبه تدير في الوجه. الشبه واحد لا بيير اللي تري فورت على البشره د الوجه. ما نصحكش حبيبه، الشبه تتكمش، تتجمع اللحم، يعني غديرها يوليو عندك لي غيد. Tu m'as envoyé un message mais pas de réponse. Écoutez, الناس اللي مصيفطه ليا ديجا لي ميساج وما مجاوباهمش يعاودوا يصيفطوا في الواتساب، باسكو بزاف ديال لي ميساج هبطوا لتحت وما تنقدرش انا نهبط لتحت. عاودوا صيفطوا ليا ميساج في الواتساب. سمعوا وحده شنو قلت لها؟ الشبه حبيبتي كيديروها في دار الدبر باش يسلخوا البطايل. لا ما يمكنش. اكزاكتومون. عرفتي شنو هي الشبه؟ واش عرفتي شنو هي الشبه؟ واش عرفتوا شنو الشبه في الوجه؟ راه سي امبوسيبل، راه تخرجي على وجهك كومبليتمون، تخرجي على وجهك. ما تنديروش الشبه. عرفتي شنو هي؟ تيسلخوا بها البطين، يعني تيديروها تيرقدوا البطانه الحولي ولا بطانه العتروس، ومن بعد تتبقى تتحيد منها الزغب غير بوحديه تالمو الي فورت. نو ماشي. شوفوا بزاف ديال الناس تيبقاو اي حاجه قالها لهم شي حد تيمشيو يديروها لوجههم ولا لحمهم. لا، جربوا، سولوا، ما تبقاوش تغامروا براسكم. Bonsoir Sultana, je vais très content de t'avoir vu en direct et de me faire livrer tes produits à Palais Namaskar. Je sais pas, est-ce que tu te rappelles de moi? Meknes. حبيبه انا جي ليفري بور 4 بيرسون ا بالي نماسكار. ما عرفتش انت انا وحده فيهم واش طنجاويه ولا وحده اخرى كانت جات من لندن. 3 ديال لي كليونط كنت ليفريت لهم في بالي نماسكار باسكو في طريقي ديال ليكول دولادي. انت انا وحده فيهم. ما مسحتش تصاوري البنات، تصاور غادي يرجعوا، سي جوست كو غير تنقاد فيهم. ماسك الحبوب الرقيق كاين اختي؟ جاوبيني. هذا تيحيد الحبوب الرقيق، وديال النيله اوسي تيحيد الحبوب الرقيق. دارلينغ ريما ميسيو حبيبه ديالي، شخبارك؟ شخبار ماماك؟ شخبار طون ماري؟ توحشتك، خبرتي انا خاصمه معاك. حتى السيترون ماشي زوين لو فيزاج بيان سور. شوفوا لو سيترون شربوه تينقي، شربوه. شوفوا واحد يعني انا تنقولها ونعاود نقولها مليون مره، ديروا الحامض مع الماء سخون وشربوه،
راكم بحال تتغسلوا لو كور ديالكم، كلشي غادي يتنقى، وجهكم، لابو ديالكم، الامعاء ديالكم، يعني الجهاز الهضمي، لابو ديالكم غادي تزيان. الماء سخون والحامض. الناس اللي تيقول لك لا الحامض تيسل القلب وما عرفت شنو، تحسوا بسله القلب، بون ماشي مشكل، ولكن اسيو باش تشربوا الحامض بزاف بزاف بزاف، باسكو الحامض واحد يعني ماده فيها بزاف ديال المنفعات للجسم. قلبوا في القران على الشبه الوجه عاد تعاطاو. حبيبي ما تعاطيناش، واش كاينه شي ايه فيها شي ماسك؟ ما فهمتش كيفاش شبه الوجه مكتوب في القران ديروا الشبه الوجه؟ استغفر الله العظيم، منين اختي جبتي هادشي؟ ما فهمتش. مكتوبه في القران شبه مزيانه الوجه، واش نتوما تا كلام الله تيتحرف وتقولوا داكشي اللي بغيتو؟ واش حماقيتو؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم. كيفاش كتبوا؟ شوفي في القران راه مكتوبه الشبه الوجه، قولي بعدا غير حديث، قولي غير mais c'est du n'importe quoi. Mais tu es sérieuse? الشبه اللي تري فورت عباد الله، الشبه تتنفع بزاف د الحوايج، ولكن ما يمكنش ديري ماسك ديال الشبه، ما يمكنش. والله البنات ماسكات غزالين، انا جاني الكلف ديال الحماله وزاد عليا الصيف، ولكن الماسكات رجعوا لي وجهي غزال والله. بصحتك حبيبتي، بصحتك وراحتك. سلطانه اسكو je serai à Marrakech, tu pourrais me livrer tes produits s'il te plaît. شوفوا الناس اللي ساكنين في مراكش تيجيو تياخذوهم من هنا، تيجيو تياخذوهم من حدا كلينيك مراكش. انا ساكنه حدا كلينيك مراكش تالكا. الناس اللي جايين من بلدان اخرين اوكي جو بو فو ليفري يعني لي زوتيل اللي نتوما فيهم، تنخليه لكم في لا ريسبسيون، ولا نتوما يعني تنتلاقى بكم في لا ريسبسيون. مي يعني انا عندي مواعيد محدوده، لقيت اللي نجي نلقاك تتسنايني، ماشي نبقى تنتسناك ومعطله اي تو. افيك غون بليزير جو تو ليفر. نيميرو واتساب 07 66 86 85 21 07 66 86 85 21. بري بينك ماجيك. بينك ماجيك ما تيتباعش بوحدو، بينك ماجيك تيجي لو بينك ماجيك تيجي مع لي ماسك، داكور، تيجي كادو مع لي ماسك، مع السيروم، مع الديماكيون، مع اي حاجه خديتي تيجي معها البينك ماجيك كادو. والبينك ماجيك يعني بعض المرات لما فيك ما يدير الماكياج، ما باغا ديري والو في وجهك، تديري ان ماسك ولا تديري بيبي كريم، تديري ان ماسك تغسليه وتديري بينك ماجيك وتتخرجي. سينو تديري بيبي كريم لوجهك وتديري بينك ماجيك وتتخرجي، شويه في الحنيكات وشويه في الفم، اي فوالا. الوغ كاينين شي ناس غير كيخربقوا. نو مي اتون، ما سمعت انايا الشبه مذكوره في القران ديروها للوجه، هادي زين. يلاه شفت هدى زين، يلاه شفتك لاباس عليك. بون شي هدى تكلم ليها. سلطانه سي كوا لو ماسك اللي دايره دابا؟ دايره لو ماسك ديال بودره لولو مخاط الحلزون. الوغ نرجعوا على الفوائد ديال بودره لولو مخاط الحلزون. لو ماسك اللي انا دايره دابا، لو ماسك اللي انا دايره دابا اون فوا تديروه يعني النهار الاول تيبان لكم الفرق افون اي ابري. وحاولوا كاع لما تيقتونيش ديروا النص ديال وجهكم فيه الماسك والنص الاخر ما فيهش الماسك. غتغسلوا هاد الوجه، هاد النص هذا، وغادي تشوفوا الفرق بين هنا وهنا. هادشي لما كنتوش تقولوا هادي غير تتهضر بزاف ولا يعني تتزين داكشي ديالها ولا نو ماشي. حاولوا ديروا تجربه يعني ديروا النص ديال وجهكم فيه لو ماسك وعنقكم، والنص الاخر ما ديروا فيه والو، يكون يخليوه كما هو، وشوفوا الفرق اللي غادي يكون لكم بين هاد الجهه وهاد الجهه. الوغ شفتو ديرنييرمون اللي كان تيشوف البرنامج ديال جوال، كانت تمشي دي غران سونتر اللي يعني مشهورين، في يمكن كانت في موناكو ولا ما عرفت فين كانت، وداروا ليها لي زيسكارغو قد هكا كبار، ما عرفت فين لقاو داك لي زيسكارغو كبار، حطوهم ليها في وجهها.
راه مسوره بوحده فوق جبهتها وحده هنايا في حنكها و تيدوروا ليها في وجهها. هذاك يعني الحلزون ملي تيكون تيدور لك في وجهك راه هو تيطلق واحد المخاط ديالو او ميم طون تيحيد لك البشره الميته ديال وجهك. دوكو يعني الشركات الكبار ديال الكوسميتيك و اوسي اللي يعني المساحات ديال اللي مختصين في البشره وفي تنظيف البشره وفي يعني الحاجه اللي تتجمل البشره، باسكو كاينين مساحات مختصين غير في البشره بحال اللي تتمشي ليها هيفاء وهبي في لي زيتازوني اللي هو الطبيب ديال لي كارداشيانز، تتمشي عنده هيفاء وهبي اللي هو طبيب خاص غير ديال سكين، غير ديال البشره، يعني تيجمل لك البشره. علاش حنا تنقولوا واو هيفاء وهبي عندها تقريبا كدا 50 عام وباقا تتبان صغيره وتتبان زوينه والفيس ديالها واو والبشره ديالها زوينه باسكو اتونسيون ما تديروش يعني علاقه بين البوتوكس والفيلر وداكشي اللي تيتنفخ في الوجه وبين البشره. راه كاينين الناس تينفخوا وجههم وكلشي والبشره ديالهم خايبه، ملي تقربي ليها تتبان لك البشره ما زويناش نهائيا. داكوغ ما عندها حتى شي علاقه البشره بالبوتوكس والفيلر ويعني داكشي اللي تينفخوا به الوجه. داكشي اللي تنفخ الوجه حاجه وحده اللي ما تتخليش التجاعيد سي تو، مي لا كاليتي ديال البشره ولا تيكستور ديال البشره ديالك خاصها تعالج وخاصها المراقبه وخاصها انك تبعي مع واحد طبيب ولا تبعي اون غام ولا تبعي دي ماسك ولا يكون عندك ان ريتوال شاك جور باش ديريه لوجهك باش هذيك البشره تبقاي محافظه عليها. البشره ديالنا بحال الورده، كل ما تتسقيها كل ما تتردي ليها البال، كل ما تتعطيها واحد مهليه فيها كل نهار كل ما تتورد كل ما تكون زوينه. كل ما هملتيها وما ديتيهاش فيها وما سوقتيش وتتنعسي بالمكياج وتتنعسي بالغبابر ولا غير تتغسلي وجهك بالصابونه وتتنعسي، لا ما كاين لا سيروم لا تنظيف عميق لا نيطواياج لا حتى شي حاجه. شحال من وحده تقول لك انا كنت بيضاء وسماريت ولا اللون ديالي غالق ولا ما عرفتش علاش، سي اكوز انكم ما مهلينش في البشره ديالكم. نورمالمون المراه كل ما تزيد في العمر كل ما خصها تزيد اكثر انها ترد البال للبشره ديالها، حيت البشره هي الصوره ديالك اللي تتعطي الناس اول ما تيشوفوا لابو ديالك، تيشوفوا وجهك، تيشوفوا يعني الواجهه. داكوغ حاولوا ان تهلاو في البشره ديالكم، حاولوا ان تهلاو في وجهكم في راسكم اون جينيرال، ماشي غير وجهكم، في لو كور ديالكم، في يديداتكم، في رجيلاتكم. لا فام بور موا سي واحد خاصها تكون شامله، ما خصش تكون فيها غير حاجه وحده زوينه ولا جوج، خص تكون عندها كل شيء. وعباد الله اللي ما لقات ما دير كتهضر على البشره. شنو ضرك خويا اصلا؟ انت اصلا لاش داخل بعدا معانا؟ هذا شبوق العيالات وشغل العيالات. تنهضروا على البشره، ما شنو بغيتينا نهضروا علياش؟ علاش نهضروا في نظرك؟ ما بغيتيش خرج يلا برا امير بناني بسلامه. فوالا وين داخل خاشي كرموستو في العيالات ومازال حال فمو تيهضر من نيتك. الوغ اللي كاين نرجعوا للهضره ديالنا تنردوا البال. المراه خصها تكون شامله زوينه من كل شيء من جميع النواحي، يكون بشرة ديالها زوينه، يديداتها زوينين، رجيلاتها زوينين، الداخل ديالها زوين، قليبها زوين، عقيلها زوين، ما تكونش مسيميمه، ما تكونش فيها الحسد والسم والبغض، واللي شافتها بغاتها، واللي شافتها عند صاحبتها بغات بحالها، واللي شافتها خاصها دير بحالها. لا، نبغي الخير ليا وللناس، نبغي الخير ليا ولغيري، كيف ما تنبغي الخير ليا نبغي للناس الاخرين، ما نكونش سيلفيش، ما نكونش تنبغي غير راسي. هكا باش تكوني زوينه، هكا باش تعطي واحد الاورا ديالك تكون زوينه، هكا باش الناس يبغيوك، هكا باش تحاربي المسلمات،
حاربيهم بالقلب الزوين، حاربيهم بالنيه، حاربيهم يعني بالروح الزوينه. ما عمرك ما ديري السين بالسين والعين بالعين، لا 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 لا. انا ما يعني ما نديرش في القاموس ديالي هاد ما ديرهاش في القاموس ديالي. ما تنبغيش نرد الشر بالشر، لا، انا الشر غنردو بالخير، وربي غادي يجازيني على داك الخير اللي درت. your number please. قولوا لي هالنيميرو 07 66 86 07 66 86 85 21 07 66 86 85 21 07 66 86 85 21. يلا وانا قلتها لكم بلونجلي وفرنسي والعربيه. بالشلحه شنو غادي نقول؟ شنو هما الارقام بالشلحه العار؟ قولوا لي. انا راه شلحه ولكن ما تنعرفش نهضر بزاف بالشلحه، تنعرف نهضر غير شويه. شفت ما بومبا اتوميك؟ منين بومبا اتوميك بات؟ حتى شي حد ما يعيط، تتعيطوا تتقطعوا عليا اللايف، ما تعيطوش. بيجامه خديتها من المعارف، نغسلو صافي بركه. باقي ما يبش صاحبتي، تسناو شويه حنا مجمعين. البنات نصيحتي لكم، عمركم ما تردوا الشر بالشر، عمركم ما تردوا شي حد دار لكم شي حاجه خايبه وتقولوا غنتقم منه وغندير ليه. بقاي مظلومه، بقاي مظلومه، ربي غيجيب لك حقك، والله حتى غيجيب لك حقك حتى لعندك، وغيجيب لك حقك كثار من داكشي اللي كنتي ناويه انك تنتقمي به. غيجيب لك واحد الحق اللي هو يعني تيبرد لك، تيشفي لك الغليل ديالك. عمرك ما تنعسي ظالمه، نعسي مظلومه وبكي وهزي يديك الله وقولي حسبي الله ونعم الوكيل. يا ربي خذ لي حقي، وغادي تشوفي ربي غادي يجيب لك حقك، طال الزمان ولا قصار، اصبري ويمهل ولا يهمل. ولينا فين لابوتيك عافاك، لابوتيك راني نعت لكم الزنقه ديال ماكدونالد معارف، اوكي؟ تدخلوا مع الزنقه مول البيجامات الاول، لا كاينين جوج مول البيجامات في هذوك داك التروطوار، مول الاول لا علمت، الثاني راه عنده جوج بنات تيبيعوا وهو تيكون عنده لاكاس لداخل. هذه خديتها من عنده بيجامات اخرين زوينين بزاف. ماسكو ميكاب، فين شتي اختي الميكاب؟ فين هو الميكاب؟ الله يا اختي الله يعطينا وجهكم، الله يعطينا وجهكم. تتبغيو ديروا لواحد الميكاب وتتبغيو ديروا لواحد الفلتر وتتبغيو ديروا لواحد الباروكه بزز منه غير باش تبردوا على قلوبكم. يا لالا تقوا الله، اويلي برك اختي من هاد السم ديالكم وهاد الحسد. اوف واه بنادم ما باغيش يقتنع، ما باغي تتمسحي وجهك عباد الله بالقطن، وتتمسحي وجهك وتتغسليه وتتقولي راني ما دايراش المكياج، تقول لك لا دايره المكياج، راني ما دايراش الفلتر عباد الله في السناب، تنقولوا راني ندير، اويلي تقولي تكذبي دايره الفلتر، وهي في السناب دابا ولا تيورقك الا درتي الفلتر راه تتكتب لتحت، تتكون مكتوبه لتحت، تيقولوا لك اي فلتر دايره، الا ما كنتيش دايره راه ماشي بحال السناب ديال افون. ايوا لا انا داك النهار درت شي سنابات بلا فلتر، قلت لهم هادو راه بلا فلتر، ودخلوا واحد العريفات دوك المسيميمات اللي مخشين مورا التليفونات تيقيلوا تيدوزوا من حساب لحساب وتيتغدوا تيتفقصوا غير بوحديهم. قالك لا دايره الفلتر، يلا وانتيا كدبي سناب والابليكاسيون والابديتين اللي درتي وداكشي كله ديال سناب، ولا قالك دايره الفلتر حيديها لها بالفما. Alors s'il te plaît masque pour fermeté عندك هادو سي دي ماسك، هادو بربعه بيهم، سي دي ماسك pour fermeté de visage باش الوجه تحس بيه تجبد، سورتو هادو ديال اللبان، هذا ديال اللبان سبيسيال fermeté de visage de peau plutôt. وين نسيت نخلصين باش يدوي ولا ما مخلصينش عادي.
وي دايره الشفار ماشي مشكل. وكنت ديجا درت لكم ماسك وما دايره الشفار، ودرت لكم في يوتيوب حلقه يعني اليوتيوب ما فيهش تديري حلقه في يوتيوب ما عندكمش الفلتر، كاينش فلتر. درت لكم حلقه بلا شفار بلا والو، راني لابسه فيها واحد البيجاما اون نوار وتنشرح على الماسكات ديالي. دخلوا لسلطانه زوار وغادي تلقاو. دايره لكم عاوتاني فيديوهات بلا ميكاب بلا فلتر بلا والو، يعني صافي نخرجوا من هذا الموضوع هذا، خرجوا من هذا الموضوع. بقاو فوكسين مديرين فوكس على واحد الحاجه. الميكاب ناري سلطانه تتبان غير بالفلتر، ناري الباروكه صافي بركه. شوفوا الا كنت خايبه لراسي، ما خايبه لحتى شي واحد فيكم، داكوغ. الا كنت زوينه لراسي، ما زوينه لحتى شي حد فيكم. فوالا يعني شنو مشى لكم نتوما؟ مشى لكم والو. خليكم غير نتوما زوينين، ونتوما اللي شعركم زوين، ونتوما اللي بلا فلتر. تنهضر بيان سور على واحد المجموعه ديال السيميمات، راكم عارفين ما تنجمعش كلشي. لو بري ديال لاغام، لو بري لاغام صغيره فيها 4 ديال لي ماسك 600 درهم داخل فيها ثمن التوصيل. لو بري ديال لاغام كبيره 800 درهم داخل فيها ثمن التوصيل. لو سيرام 450 فيه زيت فيك دو بارباري زيت الهنديه. ولو ديماكيون نسيترو ديال لو ديماكيون 350. فوالا هادو هما لي بري. هادشي كله داخل فيه ثمن التوصيل بيان سور. المغرب عندك الناس ديال الخارج يقولوا لي قلتي داخل فيه ثمن، نو الخارج سي اوتر شوز. اون اورو alors en euros 80 euros pour les grands masques ديال 450 grammes 80 euros et 45 euros pour le sérum, 35 euros pour le démaquillant et 60 euros pour la petite gamme de 200 grammes. هادو 450 grammes وكاينه لا بيتيت gamme ديال 200 grammes. انا قلت لكم لي بري كلهم. عافاك شي وحده تكتب لي بري الخارج غيديروا الشبه. دابا انتي وليتي الشبه وليتي تضحكي. ما بقاش مذكوره في القران. لا عبارك الله يا اختي، سبحان الله سبحان الله. كي عجبتيني مادام اقتنعتي عجبتيني. شوفوا اللي قالت لينا الشبه هي اللي قالت لك هي اللي قالت لك مالين الخارج غادي يديروا الشبه. جاده مغاربه. شوفوا راه ما كاينش بحالكم مغاربه، والله ما كاين بحالكم في العالم، راه ما كاينينش. ما يمكنش جو زادور ما يمكنش. عافاك شي وصفه للحبوب ديال الوجه. اوكي غنعطيكم وصفه مجانيه بيان سور برا على هادشي ديال لي ماسك ديالي تو. الناس اللي بيان سور ما عندهمش وما يقدروش ماشي في استطاعتهم انهم يشريو هذا، غنعطيكم ماسك ديال التبييض وغنعطيكم ماسك ديال الحبوب. الوغ سمعوا مني مزيان. غنبداو بالماسك ديال الحبوب. اوكي غادي ديروا معلقه ديال المايزينا، معلقه ديال الخرقوم البلدي مطحون، داكوغ، معلقه ديال العسل ومعلقه ديال البيغلي. بيغلي دانون تيدير جوج يعني فروماج بلون يوغورت تيدير جوج دراهم. بيغلي بلا سكر. نعاود معلقه ديال مايزينا، معلقه ديال الخرقوم البلدي، معلقه ديال العسل الحر ومعلقه ديال يوغورت بيغلي. هذا فيه يعني تيحيد الحبوب و ان ميم طون تيصفي وتبيض البشره، داكوغ. علاه مالنا حتى نديرو الشبه اللي في الخارج. ناري غادي نوضو ليها مالي الخارج. ناري غادي لا انا ما قلتش والله اختي، انا ما قلت. هذيك اللي قالت لك الشبه مذكوره في القران، الماسك الشبه مذكور في القران، يا ربي تسمح لينا، هي اللي قالت ماشي انا. بالعكس انا عندي يعني لي كليونط ديالي الاغلبيه ديالهم عايشين على برا، عندي في العالم كله مي كليونط وفيات ياخذوا يعاودوا ليهم لصحاباتهم ولعائلتهم، وصيفطوا في نوال صيفطوا لي كادو لي كوفري رويال. يعني لي كليونط عندي في الخارج اي سون توب. قلت لها لا مالنا اختي حنايا اللي في الخارج تنديروا الشبه.
كملي الوصفات. اوكي انا غادي نعطي الوصفه الثانيه. انا قلت غير جوج وصفات ماشي بزاف. الوغ الوصفه الثانيه غادي نديرو الصفر ديال البيض. هذه هي الوصفه ديالي اللي انا تشهرت بها واللي فعلا فعلا رائعه رائعه. يعني اللي جربها غادي يشوف واحد الفرق وتيشوف انه وجهه فريمون تيجبد. الوغ الصفر ديال البيض، معلقه العسل الحر، الا بغيتو ديروا شويه ديال الشوفان. الشوفان نتوما عارفين الشوفان شنو هو؟ الشوفان اللي ما عندوش الشوفان يدير نخاله. داكوغ، نخاله معروفه. وديروا معلقه ديال معلقه ديال مايزينا هو النشا زوين بزاف الوجه. داكوغ، زوين الوجه بواحد الطريقه ما تتصورش. الوغ هنا عطيت الخرطال اكزاكتومون، الخرطال الشوفان. اللي ما عندوش لا خرطال لا شوفان يدير النخاله حتى هي زوينه. وي سي لافوان اكزاكتومون، فلاكون دافوان اكزاكتومون. عطيو هاد النمره للبنات. صافي غادي نغسل وجهي حيت بديت تنعيا. داكوغ، الوغ تسناوني بقاو معايا غادي نغسل وجهي وانا راجعه لكم. اوكي هاني تنغسل. هاني ديزولي جاني ابل. حاولي نشوف مزيان. تسناوني ياك عندك تمشيو ما تمشيوش. غنقلي aussi. انا غندير لكم فوالا. هنا مورا الماسك غادي نمسح وجهي. داكوغ، وغادي نديرو لو بينك ماجيك باش تشوفوا. فوالا اي فولي فوالو. فوالا شفتوا؟ الوغ دابا غادي نديرو لو بينك ماجيك. اوكي نديروه بصبعي، نديرو شويه هكا وشويه هكا. وها حنا زوينين وفنين وطيح علينا السر. صافي شفتوا بان لكم كلشي. كاين شي فلتر ربني كيقطر. صافي انا سديتو سي بون. صافي
اي فوالا. مورا لو ماسك تتحسي بوجهك غزال نقي نظيف تيبري. غادي نديرو لو سيروم. هانتوما نو فلتر نو rien du tout. d'accord. هانتوما تتشوفوا لا فلتر. قربي نشوف. هاني صافي. ما كتسمعوا والو. كيفاش ما كتسمعوا والو؟ سي امبوسيبل، سي امبوسيبل تكونوا ما تسمعوا والو. ماشي وصفه. درت واحد من لي ماسك ديالي. درت الماسك ديال بودر دو بيرل ومخاط الحلزون اللي هو هذا. تسناو. هو هذا هو لو ماسك اللي درت. فوالا درتو قدامكم، غسلتو قدامكم. هانتوما كلشي تتشوفوه على عينيكم. ايوا جهدي عليكم. هذا جهدي عليكم. صافي. نحبسو. غادي نديرو نقيطه ديال السيرم. انا جو زادور ميرسي لي في. غنديرو نقيطه ديال السيرم. اوكي. تيعيطولي ما فهمتش. انا دايره اللايف وعارفيني دايره اللايف وتيعيطولي. جي با كومبري. فهمتش هاد السيرم مالو. فوالا. غادي نديرو نقيطه ديال السيرم. فوالا. وجهك من مورا ما تديري يعني مورا ما تديري الماسك تشوفي وجهك. فوالا سي فو بلي لي في. الله يخليكم لي ميساج على الواتساب. عافاكم الله يخليكم لي ميساج على الواتساب. ما تعيطوش، صيفطوا على الواتساب باش نقدر نجاوب كلشي. Oui, mon visage il est tout rouge parce que ما تعيطوش. الدورة الدموية تدور في الوجه سي نورمال. برودوي بور لي سيرن. نو انا ديجا شرحت لكم لي سيرن شنو. يعني كاينين 3 الانواع ديال لي سيرن. غايقولوا لي حيدي الجلد. دابا سي نورمال ملي تغسلي وجهك تكوني دايره لي ماسك. يعني انا نرجع لكم نجاوب ونشوف.